سلامات عنا هبلي كورات فتوات تخطاتلتي مدف سبعين تايمس لمون كم تلمود هنز على سحرنا يوم حاصرتن وانا ونزلنا مزينات حزنا لكم مسينا لنسنا من قتالكم نعدمه فلما كان عندنا تاتونا بخم كنبل تمزابلتي زوبا معراب تقرين مملاس زخيل حدش سبر زينة تسمع لهم إذا سبر زينة قب كتم حمراز تسمع انتخون علامة اتي حدش سسمع زينة دما انتي خمزخونا حدا قلتن داولنا بزرزرنا بخم كنب صحينا تمزابلتنا كتسمع وزقبا بسرات زتبخالو اللوزين ايو بصفحونا بخم كنبلوينا بخالي وغن بريزيدنت كزيو من محدار تقريه ليتنال جانال تادسو وردم عبنا لهم معنتي نعسر تخل تخفلي تفتن تقلتشن عسر شوعتن شلمات ابزحابو لوان زحلف وملاخت زملكت حبريتا وان بصفحو كنا اسمعكم هنا نبر بريزيدنت كزيو من محدار تقرين اما خارق قدامي منيستر اب قدامي برا افريكا زخون اي تاجيتاچو ردا لهم معنتي زكايدو مغشا ازرارا بخوينو لهم كاب عسب عستات 6 كيلومتر رحقة بتركب جنبار بوريت رخيب الله انت علمه انت عين الشرح زحزل ايزب الحبريتاون عمد لونا تخاطيتو كتسمعوا يهم كرات فتوات تخاطتلتنا نمد لونا اسكع فصامه بمصنح لايك كومنت شير سبسكرايب داغوركم كتكتاتلون عدم نابزر زراتم كناسكركم حتى وظف مهيانة ممران طرحا يخونن نودقتنا ون كم مخنيات كقرب يبلون قبل بريزيدنت كزيو من محدار تقري ليتنال جنرال تادسو ورده قليصم از استقلص سنه سرعت شلمات بلوصات تمهارو 10 تخل تخفليك لتشن 10 شوعتن عام تمرت باقوزازرا غز ابز تسالط اللوانيو بريزيدنت جنرال تادسو ورده اب كبير ناي بوليتيكان ايكونوميون قلولا خونكم نز شلمات زبقعكم زبقعكم من اكلات انكو عدس بلكم قبلو ملختم حليفهم اللوم توم بريزيدنت وسيخم دما كلهم تمهارونا لعل نطبي كم صوالاكو انت زي قالم انت ناسب بزحي زحالف تمهارو نخو سخم برتع صعر كجبر كم زلو دحرم حبر حتى وظف محايا ناي ممهران طرح يخونن نودقتنا ون كم مخنيات قرب يبلون كبلهم بريزيدنت كزيو من محدار تقري ليتنال جنرال تادسو ورده قليصم اللهم حلافي بيرو تمرت تقري زخون الدكتور كيروس قعش بوغنم اب تقري زلو صقامات تصاويرم لعلنت بنظام صو تمهارو ان برتا تعلو سنه سرعه شلمات مكياد زلو طقم زبره انت خونو ازي نخصخ عجزيو من محدار تقري بجت بمفقادن بمتحبارن نزار ايو فقادنينت نمسغن كبلو طيصم اللهم نتشلمت دق انستيون نمتبع حلافي بيرو قدي دق انستيو تقري ويزرو كيروس حاغوس ابت مدرسه ترخبا خوينن ناي تمرت سنه سرعتنا بناي وشطن دغنه يفتن ابزل لوان لعل نطبي نظام صو تمخارم زلون نادا غليصن لوام تمرتين لمعات زلوا اقداسነት ድሕሪ ምብራህ ብፉሊ ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ዝግበሩ ጉጉይ ርድኢት ኣብ ምስባር ቁልፊ ተግባር ኣለዎ ክብለን ጠቂሰን ኣለዋ تنتنا وصي تمهارو زملكت توكالي دايركتور ايجنسي مرغاز سريت تمرتن مزنا تمرتن بهراو فتنان دكتور ارغاو زفرو نعدو ماتاغاش اقربوم يوم ابز عمت كيد فتنان خصالت كل مداو حجز نزغبرو ايجنسي نقدن سندن تግራይ ኢትዮ ቴሌኮም ጫንፈር ሰሜን ሃይደ መብራህቲ ጫንፈር ሰሜን ቢሮ መጓዓዝያ ትግራይ ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ቤት ሕትመት መጋ ኮሚሽን ፕላን ትግራይ ቢሮ ፋይናንስ ምትሕባር ሃፍቲ ትግራይ ዩኒቨርሲቲ አክሱም ዩኒቨርሲቲ አድግራት ዩኒቨርሲቲ መቀለም ዩኒቨርሲቲ ራያ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ምስክር ወረቀት ተበርኪቱሎም እዩ በተወሳኸ ደማ ብዝልዓለ ውጽኢት ተምሃሮ ዝሓለፈ ኣብያተ ትምህርቲ ሽልማት ምስክር ወረቀት ውን ተበርኪቱለን እዩ ጠቅላላ ተሸለምተ ተምሃሮ በበዝሕ ገንዘብ ዝመልከት ደማ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ከም ዝስዕበ ግልጽ ገይርዎሎም በሳልሳይ ብርክዝ ተሸለሙ 72 ተምሃሮ ነፍስ ወከፎም 8000 ብር بخالي بركز تشلمو 46 تمهارو نفس وقفهم 10000 بر قداماي زوصو 38 تمهارو نفس وقفهم 10000 بر مخان كفل تخايلولم بفلاي دما بدقي اي تار اي زورهن نقال اي تار اي زوريهن حانت لابتوب كمز تشلمت كفل تخايلولم بيرو قدات ادق انستيو تግራይ ندق انستيو بمتبع كابز تفرالي تكلت بزاكبو ገንዘብ እዞም ዝሽዕቡ ሽልማት ውን አበርኪቱሎም በሳልሳይ ብርኪ 23 ደቅ አንስትዮ ነፍስ ወከፈን 12000 ብር በኻላይ ብርኪ 20 ደቅ አንስትዮ ነፍስ ወከፈን 15000 ብር በቀዳማይ ብርኪ 10 ደቅ አንስትዮ ነፍስ ወከፈን 20000 ብር ክሽለማ ከይለንሎም በፍሉይ ደማ ዝልዓለ ውጽኢት ንዘምጸት ተምሃሪት ሰምሃል ጌታቸው
50,000 ብር ክትሽለም ከም ዝኻለት ወሲኹ ተገሊጹሎም ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ብወገና ላዕሎት ብሉጻት 3 ተምሃሮ ሸሊማ እያ ሳልሳይ ንዝወፀት 10,000 ብር ካልኣይ ንዝወፀት 15,000 ብር ቀዳመይቲ ንዝወፀት ድማ 25,000 ብር ከም ዘበርከተት ዝበጽሕና ሓበሬታ የመላኽት አይተ ጌታቸው ረዳ ሰራዊት ኤርትራን ኢትዮጵያን ተፋጢጦምሎ ኣብ ዝርከቡ ግንባር ከም ዘምርሑ ተገሊጹ አይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ እዋን ኩናት ኢትዮ ኤርትራ ከቢድ ኩናት ኣብ ዘንቀደት ዶባዊት ከተማ ኢትዮጵያ ዝኾነት ግንባር ቡሬ ከም ዘምርሕዩ ዝተገለጸ ታካብ ዓሰብ 60 ኪሎ ሜትር እትርሕቅ ከተማ አይተ ጌታቸው ረዳ ምስ አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን ብምዃን እንዳገቡነዩ ይርከቡ ምክንያት እትመገሻ ዕላማ እትመገሻ እንታይ ከም ዝኾነ ንጽሩ ዋላ ኳንተ ዘይኾነ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ጉዳይ ዓሰብ ዝገብሮ ዘለኹ ምንቅስቃስ ሓደ ሱግሚ ንወይ ከዓ ሓደ ስድሪ ንቅድሚ ዝወሰደ ንምባል ዝዓለመ ምዃኑ ብዙሓት እንዳጠቀሱ ይርከቡ ዝከር ቅድሚ ሒደት መዓልታት ንዓፋር ቀይሕ ባሕሪ ሰራዊቱ ኣዋዲዱ አንጻር ኤርትራ ናብ ኩናት ንምእታው ወተሃድራዊ ምንቅስቃስ ከም ዝጀመረ ዕላው መግለጽ ድሕሪ ምሃቡ አይተ ጌታቸው ረዳን አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን ኣብ ግንባር ቡሬ ቅልቅል ምባሎም መንግስቲ ኢትዮጵያ ንኹናት ዝወደኦ ነገር ክህልዶ ይኸውን ዝብል ግምታት ክንጸባረቕ ምክንያት ኮይኑ ይርከብ ኣብ ዝቕንያት በአንፈት ጸለምትን በአንፈት ክልል ዓፋር ጽዑ ወተሃድራዊ ምንቅስቃስ ዘካየድ ዘሎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንኻሊ ደማዊ ኩናት ይዳለውሎን ዝብል ክስታት ውን እንደ እንገደ ጸኒሑ እዩ እቲ ናይ ሕዝብ በአይተ ጌታቸው ረዳን አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን ዝተመርሐሉ ጉጅለም ኣብ ግንባር ቡሬ ቅልቅል ምስ ምባሉ ተታሒዙ ድማ ካልኦት ስጋት ጥርጣረን አንጸላሊ ይርከብ بمقصال مسمم لاستمزابلتي زوبا معراب تقراي عمل كيتو استسمع حدش أزرارا بستفخالة سبر زينا نباهم كنبل كونريل دمك أزودي بتشعت تقمتي أبك تمحمرة مس حزبي اتخبابي أبز قبرو سفح زبالس أنحتم زحلفو ملاختي كنسمعكم تقلال تمزابالي معراب تقراي نابي مربتو كمل السلزخونم أبز زلخم كابز تفرالي كبابتات كل لمحرات زمزخم سفرتم بقلتوف زحاسكمو ناي سفر غزا كتلقو زبل ممرح كم زحبيو زتقلص ناب عدخم كتكادو انت دليخم تماليسكم كتكادو تخليخم ابزينا نبر انتلكم دما ابطقا بارك قافتا شرارو ابك 2015 عام تمرت باقوصاصرا غز بناي كلل سيرفيلانت تقيسو ابز تشنشن بوتام انتس بكيندا انتس بقرقر صريحكم منبار تخليخم كبل نتوم نبرتي ملخت كم زحلفه يستقلص ابز تنبرو وغنات زتمزابل حزب تግራይ بممصوم كتحقوسم بر كتسقون كتفرحون يقبان بسلامو منقدي تخاينا تخبابيرنا كنبر نخلينا كبل ملقتو كم زحلفم كاب حموراس تسمعه ازرارا بستبخال حبريتا عملاقيتولنا ازي قدم مخوان ግን መጀመሪያ ዘይት ወገና አዝመራ ሰሊጥና ክንወገና ለና ድሕሪ ሕዳሪና ተመዛበልት ወገናት ክንቅበል ክብል ወን አዝራራ በስተብሓለ መልእክት ሕሊፉሎም ምስ ምሕዳሩን ጸጥቱ እንዲ ዝመጽ ዝብል ሕቶ ካብ ነበርት ዝቀረበሉ ኮነሬል ደመቀ ዘውድም መዝመልከቱ አካል ፌደራል ተዘራሪብና መልሲ ክነፍልጠኩም ኢና ዝብል ምላሽ ከም ዝሃቦም እዩ ዝተገለጸ ድሕርቲ አኺባ ሰራሕተኛታት ቤት መዘጋጃ ከተማ ሕሞራ ድማ ሕድ ገዛ ናብ ዝሰፈሩ ሰፈርቲ ክልል አምሓራ لقاقو زبله صحف عبر غزوم كم زلطفو كفلت تخايلولم زي كم زيلو እንዳحلو دما منقد اير ኢትዮጵያ ናብ ሕሙራ በረራ ክጅምር ከም ዝወሰነ መፍላጡን ተወሳኽ ተሰምዐ ሓበሬታ እዩ